نحبكم يا حبايبنا نحبكم، تلقونا بفرحكم وبحزنكم، نحبكم يا حبايب. سلام حبوباتي، جيسبر تكونوا كامل بخير وعلى خير يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد اللي هو حبيبك تبدل عليك، باسكو بزاف بنات يعانيوا من بروبلام هذا، تقولك تبدل عليا حبيبي بلا سبه بلا ما درت له والو. شوفي الحاجه الاولى كي تبدل عليك حبيبك تبوزي على روحك هاد لا كيستيو، علاه تبدل عليا كاش ما درت له. شوفي كونترولي روحك، قعدي مع روحك وقت، قضي مع روحك وقت، شوفي واش درتي واش ما درتيش، ما درتي له والو خلاص ما تبقيش تلومي في روحك، تقعدي وتحزني وتقولي ما عنديش الزهر، لا لا وما على باليش وش هي، وديري لك الكنطه وتبقاي تهبليه بلا ميساج. شوفي حبيبتي ديريها مليح مليح في بالك هاد العفسه. شتي كاين زوج انواع نتاع الرجال، كاين اللي تبدل عليك يحبك ويتبدل عليك، وكاين اللي حب يتمسخر ضربوا الهوا في راسو ويتبدل عليك. دوك نفهمك فيها في زوج. الاولى حاجه اللي يتبدل عليك باسكو يحبك، هذا كي تقعدي مع روحك وتبقاي تخممي تقولي يا ربي هذا واش درت له، تبقاي تطلعي وتهبطي بالك غلطي معاه. شوفي الحاجه الاولى هي قادره تكوني كاش ما درتي حاجه كلكتو غراف وتبدل جوست باش يعلمك برك، ويعني باش تفيقي برك مع روحك وتعرفي الغلطه نتاعك واش هي. ولا يتبدل عليك باسكو راهي تستي فيك، ولا يتبدل عليك باسكو خنقتيه ملي زابال كل يوم كل كيكه الو وينك، الو واش قاعد دير، ومع من راك، دخلت للدار ولا مازال، الو كليت، الو شربت، الو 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 الو. ما تخليه قاعد مع صحابه، ما تخليه يديفولي، ما تخليه يبدل الجو، ما تخليه والو، ضلي ما كليتيلو راسو. بيان سور يتبدل عليك هاك، هيك راه ما راهش يتنفس خلاص. شوفي الراجل او يحب الاستقلاليه ساعه ساعه، ما يكون مزوج وعنده الولاد فهمتي، حب يقعد مع اصحابه، يحب يحس روحو سيليباتير، ما تقعديش لاصقه فيه. وراحي شوفي كاش ما ديري السبور، روحي طيبي ديري حاجه تخطر في بالك ما باليش وش هي، المهم نسي عليه شويه فهمتي، وراح يرجع لك هو متوحشك، وتعودي انتي تتشوكاي تقولي وش بيه هذا. فهمتي حبيبتي؟ نوليو للنوع الثاني، هي دلال هي دلالي يتبدل عليك. علاه يتبدل عليك؟ باسكو رديتي حاجه كبيره وهو والو، وي هو والو، وانتي دايرتي له كيما نحبك نموت عليك ما نقدرش نعيش بلا بيك، تا هو اللي انت نفسه، تا هو حياتي. بيان سور سيدي حط روحو حاجه كبيره، والنوع هذا يا حبيبتي جينيرالمون واش يدير يروح لعند غيرك يبدلك باسكو كره منك، حب يبدل شويه، وهو ماذا به يكون عنده بزاف بنات يحلبوه، ونحبك وما نقدرش نعيش بلا بيك، يولي يحس روحو حاجه كبيره بزاف فهمتي. شتي من بعد يخليك ويروح زعما لعند وحده غيرك، من بعد ام يخليوه ويسمحوا فيه تم، وهو واش يقول وحده ما راها مديتها فيا يعاود يرجع لك، وانتي باش يطلع بك المورال، كي يطلع عليك المورال زيد انتي جست كي تلقاه رجع لك دوبي تروحي فيها خلاص، يقولك توحشتك، تقول له ماما انا توحشتك، دوبي خلاص صاحبتي شبيك هبلتي، هذا لو كان جاي حبك صح محال يخمم يتبدل عليك ولا يروح لوحده غيرك، ولا هذاك اللي زعما يكون تخي بيان يكون بيان لا بس به بين ليله ونهار يتبدل. علاه؟ باسكو شافك بنت فاميليا، حاجه الاولى باسكو ما عطيتيهش واش حاب، وهو كان مداير خطه في راسو، كان حاب يدي حوايج منك، حاب يوصل لحاجه منك وما لقاهاش، لقاك بنت فاميليا، لقاك متمديش، لقاك عاطيه لراحك قيمه، لقى حوايج فيك بزاف ملاح، طالما ما درتي له والو وما قيمتيهش خليتي روحك عزيزه. سيخونا واش يدير راح يشوف وحده سهله وخلاص. مالا حبيبتي نقولك حاجه قيمي روحك، وماشي زعما واحد يعني كي تحبيه ويتبدل عليك وتضلي تدعي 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 وتقولي انا يا ربي ماهوش يستجيب لي في الدعاء. نو حبيبتي ربي على باله مليح مليح
بكلش، ربي أعلم بكلش. شوفي حبيبتي، عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. تولهي بالك ربي شافلك فيها خير، شافلك باللي راح يجي إنسان خلاف ويعوضك على الشيء هذا كامل. باسكو اللي خلق ما يضيع. وفي الأخير اضحكي وخلي ضحكتك توجور كاينة. وحمدي ربي، وإن شاء الله ربي يعطيكم ما تتمناو. دمتم في أمان الله، نحبكم كامل.